نحاول قدر المستطاع أن ننهب منهم أفضل أشعارهم. الآن ننتقل إلى شاعرنا أمين العصر. عودة جاءت كأنها الغدير، كأنها أميرة تختار في المسير، لا بل يخال أنها كنفحة العبير، لكنها ما إن دنت حتى تعالت شهقة من قلبي الكسير، حمامة فضية تطير في مكانها، تساقط الكرز، تساقط الرمان، تخبئ اللآلئ وتستر الجمان، ويعقد اللسان بحضرة الحسان، وفجأة تعود تغادر المكان. تموت كل الأزمنة، تضيع كل الأمكنة، تشل كل نظرة لوجهها تشير، وكل شيء قربها كأنه صغير، حتى أنا كأنني صغير، يتوه في مدينة يلفها الظلام، تخلو من السلام كأنني فراشة تصارب الهواء لتمسك الضياء بالشوق والحنين. يا رحلة السنين، يا حزني الدفين، جئت وجاءت كل ما في الكون من كلمات، وكل ما في الكون من حياة، لا غادة طرو، لا طفلة لعو، قطعت كل هاتف، أوضعت كل منزل، وكل عنوان أخذته، كورته، مزقته، رميته، تقطعت دروب، تحجرت محاجر، توقفت قلوب، وها أنا أذوب، كغيمة، كشمعة تذوب، كغيمة جميلة تجود بالمطر، كقطعة الشيفون غطت وجنة القمر، كليلة سحرية تشتاق للسمر، وها أنا أعود كالعود من سفر، كالعود من سفر. خيبة أمل، جاء الجواب، جاء الجواب فخيب الآمال، وقطعت من حلم الوصال حبالا، وأخذت أحبس عبرتي في مقلتي، فأبى علي الدمع حتى سال شوقي إليهم كالجحيم بأضلعي، وصدودهم زاد الحشا غربالا. يا ليل قل إني على ما حل بي، سأظل أعشق صورة وخيالا، ويظل شعري كالعبير وكالندى في وصف من زاد الجمال جمالا، ورقاء من تبر ترفرف حرة في قلب شاعرها يمين شمالا، تتزلزل الأرض انكسارا إن مشت، أما الجبال فتنحني إجلالا، لكأن غيد القوم صفر قربها، وتخال ربات الحجال رجالا، لكأن غيد القوم صفر قربها، وتخال ربات الحجال رجالا، كل العيون تصيب سهما واحدا، ونبال عينيها رمت أرتالا، جاءت، جاءت كبرق لامع ثم اختفت، فغدت ليالي العاشقين طوالا، أو كالسحاب يمر فوق مفازة من دون أن يؤتي الرمال سؤالا، وجفول شمس حين يلمس خصرها أفق السماء فتختفي استعجالا، قد جاء قلب الصب ما لو أنه جاء جبالا لزلزلت زلزالا، ومضى يهجن للقوافي شاعرا يبكي الرحيل ويشتكي الأطلال، ساء المحب وساء شعرا قاله، ساء المحب وساء شعرا قاله، أفعاله ساءت وساء مثالا، هو أسوأ الثقلين ما لم تغشه رحمات خالقه الكريم تعالى.